السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في هذا الفيديو التثقيفي المهم جدا جدا جدا. هنتكلم النهاردة عن الشخير. وهل لي علاقة بجلطات المخ ولا إيه موضوع الشخير ده؟ إيه ده هو الشخير؟ في مشكلة ده إن نص الشعب بيشخر. ده لو في مشكلة تبقى ده إحنا نص الشعب داير على أكل عيشه طول النهار بره، يجي بالليل زي الفرخة المذبوحة، يزلط العشاء، يدخلوه السرير، مش يخش، يشيلوه كده أربعة ويشخر. ده في مشكلة. في الحقيقة إن مش كل الشخير فيه مشاكل. ها؟ أنا طبعا ما بتكلمش خالص على مشكلة الست اللي بتشخر اللي جوزها هيطلقها، ده ما لناش دعوة بيه. أنا بتكلم على المشاكل الطبية للشخير. هل هناك مشاكل طبية للشخير؟ في مشاكل طبية للشخير. اولا مش كل الشخير فيه مشاكل طبيه، الحمد لله. الحمد لله. طب من امتى بنشك ان العيان ده لا شخيره فيه مشكله؟ واصلا مين اللي بساله انت بتشخر؟ يعني اكيد بسمع من عيان حاجه، عرض معين، فبيثير عندي ليه هذا السؤال. طيب، آه الشخير لما يبقى عالي، تمام. الشخير لما يعني بيبقى ليه وصف معين. ها؟ العيان يشخر شخيره يعلى كده فجأة، يقطع النفس، مفيش شخير ولا فيش نفس. تمام. وكان بعد فترة كده، يعني تختلف من واحد للتاني، 30 ثانية، 40 ثانية، يرجع نفسه ويبتدي يتنفس تاني، والشخير يبتدي صوت واطي ويعلى يعلى يعلى، والدورة تتكرر. يبقى الشخير عالي عالي عالي، ينقطع النفس لمدة دقيقة وكده، أكنه بيشهق، هواء، ها. وبعد كده الدورة تكرر نفسها. طيب، ده من ناحية وصف الشخير. طب العيان اللي بيشتكي من الشخير ده، أو العيان اللي عنده الشخير ده، عادة بيبقى شكله عامل إزاي؟ بيبقى متين تخين عادة، رقبته بتبقى قصيرة وسميكة. أنا لما اشوف عيان زي كده بشك ان احتمال يكون من الناس اللي بيشخروا اللي عندهم شخير مرضي. نيجي بقى للنقطة المهمة بقى. ما هو الشخير المرضي؟ امتى بقول ان الشخير ده غالبا فيه مشكلة؟ بقول الشخير ده غالبا فيه مشكلة لما العيان يصحى نايم 7 8 9 ساعات 10 ساعات، صاحي مصدع، صاحي جعان نوم عايز ينام تاني بعد 9 ساعات نوم، صاحي عايز ينام تاني، ومصدع وريقه ناشف مش مظبوط، نومه غير مشبع، نومه غير مشبع، بل ان صحي خلاص وابتدى بقى يمارس حياته، نعسان في اي مكان ينام، النوم بيغلبه، النوم بيغلبه وهو مش عايز ينام، غصب عنه بينام، قاعد في كرسي، قاعد في اجتماع، وشخ، تخيلوا بقى اجتماع كده، ها فهو ده اللي انا بيشككني. العين يشتكي ان هو مجهد تعبان، دايما عايز ينام، خملان. ابتدي اساله بتشخر؟ حتى عين مستعجب، إيه ده؟ انت مالك بشخر ولا ايه ده؟ فافهمه بقى. طيب ليه اصلا القصه دي موجوده؟ لان الشخير ده المرضي، الشخير المرضي بيحصل اثناء طبعا الممرات العلويه التنفسيه بتضيق، اللسان بيرجع لورا، الدنيا بتضيق. وزي ما احنا شايفين هنا، اهو ده الانسان الطبيعي، الهواء داخل بمنتهى السهوله اهو، الخط الازرق ده مفيش اي مشكله، الممرات العلويه التنفسيه مفتوحه ومفيش اي مشكله. طيب، نشوف بقى لما يبقى في مشكله في
الممرات العلوية التنفسية. اللسان شايفين راجع لورا شوية. اللهاه برضو مطبقة شوية على الجدار الخلفي بتاع الحلق، فالدنيا ضيقة. يجي الهواء يخش يلاقي ايه؟ انسداد. الاول بيبقى الموضوع يعني فيه ضيق، وبعد كده يوصل لمرحله انسداد، الاكسجين يقل، يروح ايه؟ المخ فايق اكنه زي ما قلنا بيتخنق. اولا ده بيقلل ايه؟ دخول الاكسجين الهواء. ما انت لا، دي ماسوره بتوصل للقصبه الهوائيه، طب الماسوره ضيقه فالهواء مش عارف يخش باريحيه، فتبادل الغازات فيه مشكله، الاكسجين بيقل. الاكسجين بيقل، طب الاكسجين بيقل، العيان بيتخنق، فيروح ايه؟ صاحي، ويبتدي الدوره ايه؟ تعيد تاني. صاحي، دخل اكسجين، الاكسجين اتصلح، الامور رجعت ايه؟ طبيعيه، وهكذا. يبقى العيان مش قادر ينام نوم عميق لان الاكسجين عمال يقل كل شويه. ها؟ فالمخ مش عارف ايه يعني يتمتع بالمراحل العميقه من النوم، اللي هي المراحل المشبعه. النوم ده مش مرحله واحده، النوم ده اربع مراحل، ثلاث مراحل ومرحله الايه؟ الاحلام. ثلاث مراحل، كل واحده كل واحده اعمق من الثانيه. يعني ثلاثه دي اعمق حاجه، وبعد كده مرحله الاحلام، وترجع تاني اثنين ثلاثه مرحله الاحلام، وهكذا. فهو ما بيروحش هو نايم في المرحله الاولى والثانيه بالكتير، ما بيروحش الثالثه خالص، اللي هي المشبعه. فهو ده مشكله الشخير. طيب، يعني العيان يعني بيبقى مدروخ وكده مش مشكله؟ لا، مش مدروخ وبس، ده انا عايز اقول لك ان من خطورة بقى الشخير علاقته، وجدوا ان له علاقة بجلطات المخ وجلطات القلب. ايه ده؟ ازاي؟ ما هو كل ليلة العيان بيتعرض لنقص اكسجين، ضربات القلب بتبتدي تبقى غير منتظمة، الضغط يرتفع، العيان بيتخنق. العيان بيتخنق ستريس، ها، بيتعرض لضغط جامد، بيتخنق، فضربات القلب بتبقى غير منتظمة، الضغط بيرتفع كل ليلة، وده على مدى حياته. هو كمان مش نايم كويس، ها، مش قادر ينام، فده بيرفع الضغط، بيرفع الكوليسترول، بيعرضه لجلطات المخ وجلطات القلب. ده خلاص يعني بقى من ضمن أسباب جلطات المخ اللي أنا هقوله دلوقتي أهو: انقطاع النفس الانسدادي أثناء النوم. انقطاع النفس الانسدادي أثناء، اللي هو اللي احنا بنترجمه اللي هو الشخير المرضي. الشخير مرضي، انقطاع النفس الانسدادي اثناء النوم. طب انا اشخص ازاي انقطاع النفس الانسدادي اثناء النوم ده؟ بشخصه بفحص نوم، ببعت العيان يعمل فحص نوم. طب هل في فحص النوم غالي شويه؟ تمام. طب هل في حاجه سهله ممكن ان اعملها تشخص الموضوع ده؟ ان انا عارفين الصباع اللي احنا جبناه كلنا في كورونا، اللي بيقيس نسبة الاكسجين، يتحط كده، ويعني جنب العيان يشوف وهو بيشخر، ولما الشخير ينقطع الاكسجين بيقل كام. المفروض الاكسجين يبقى فوق ال 90، تلاقيه بيقل عن 90، وفي ناس بيوصلوا لحاجة و70، تخيلوا بقى. طيب، غير طبعا انا بتكلم على الجرات وكده، غير حوادث. يبقى سايق العربيه وينام، ينام وهو سايق. ودي مش نادره، دي مش نادره. فهي دي مشاكل ايه؟ الموضوع الشخير المرضي وانقطاع النفس الانسدادي اثناء النوم. ليه حل؟ ليه حل. جهاز العين بينام بيه، اللي انتوا شايفينه على الشاشه قدامكم. أرجو أن الفيديو يكون مفيد، وإلى اللقاء في فيديو تثقيفي آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.